السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهاردة ان شاء الله جاي لكم فيديو جديد، وباذن الله هنعمل مع بعض وصفة جديدة. وصفتنا النهاردة وصفة من اجمل واروع الوصفات، وصفة ان شاء الله هتنزل معاكم كل الدهون العنيدة، وكمان هتزود معاكم معدل الحرق. بالنسبة للناس اللي عندها معدل الحرق بيبقى ضعيف، او عندها لا قدر الله غدة ولا حاجة وجسمها ما بيحرقش، ان شاء الله الوصفة دي هتبقى كويسة جدا. كمان احلى ما في الوصفه بتاعتنا النهارده ان هي بتنزل كل الدهون الموجوده في منطقه البطن والجوانب والارداف. كمان عايزه اقول لكم يا جماعه ان الدهون الداخليه، ودي يعني يعتبر اخطر دهون، اللي هي بتبقى موجوده على الاحشاء الداخليه. فاحنا ان شاء الله مجرد ان احنا هنعمل الوصفه ديت، وهقول لكم باذن الله في الفيديو هتاخدوها امتى. دي خلال اسبوع واحد بس ان شاء الله هتنسف معاكم كل الدهون الموجوده. يلا كده يا جماعه نقول بسم الله ونحط لايكات كتير للفيديو، ويا ريت كمان نشير الفيديو دوت. وطبعا اللي لسه ما اشتركش في قناتي يشرفنا اشتراكه ويفعل الجرس ان شاء الله علشان يوصله كل جديد. ويلا بينا كده نشوف الوصفه بتاعتنا النهارده عباره عن ايه. مبدئيا كده يا جماعه احنا النهارده هنعمل خليط كويس جدا جدا، ان شاء الله هنعمله كده كمشروب. بس اهم حاجه عايزاكم تركزوا معايا في الوصفه علشان تجيب معاكم نتيجه يعني مظبوطه. الناس اللي بتشوف الوصفه مكونه من ايه وايه وتقوم خارجه من الفيديو، طبعا لازم تشوف الفيديو معايا علشان اهم حاجه ان انت تعرفي الخطوات صح، وتعرفي تعملي الوصفه وتطبقها مظبوط. طيب انا النهارده معايا 3 ليمونات، طبعا ده كميه، والناس اللي حابه ان هي تزود اكتر من كده مفيش مشكله. انا هديكي بس الفكره وانتوا زودوا قللوا براحتكم انتوا. النهارده هنستخدم الليمون، وطبعا كلنا عارفين ان الليمون افضل حاجه بتنزل معاكي الوزن، او بتنزل معاكي الدهون. فاحنا كده هناخد الليمون دهوت، بس احنا هنقشره. الناس اللي هي حابه تستخدمه بالطريقه اللي هي اللي احنا ان شاء الله هنعملها دلوقتي مفيش مشكله. حابه ان هي تستخدمه بقشره برضو يكون افضل واحسن، برضو مفيش مشكله، لان القشر برضو له فوائد كويس. فانا علشان الوصفه ما تبقاش حاميه يعني كده، وفي ناس كتير تقول انا مش هقدر اخدها كده، هنقشر الوصفه بتاعتنا بالشكل ده كده. هنشيل الجلد علشان ما يبقاش له مراره زايده. هقشر معاكم اول واحده كده، وبعد كده بقى ايه علشان انتم اعملوا بقى بنفس الطريقه ديت عشان ما نطولش عليكم الفيديو. حاولوا ان انتوا تقشروا الليمون بالشكل ده كده. هنعمل مع بعض كده اول واحده، وهنفتح الليمونه كده اهو، وهشيل البذر الموجود جوه اهو بالشكل ده كده اهوت. ده كده خلصت اول واحده معاكم. اهم حاجه نشيل البذر خالص عشان ما يعملش مرار. فانا دلوقتي هاخد الليمون دهوت، والتلاته هعملهم بنفس الشكل ده كده. المكون اللي بعد كده يا جماعه معايا 4 فصوص من الثوم. طبعا الثوم يعتبر اقوى مضاد حيوي، وكمان بيشيل معاك كل الدهون، يعني يعتبر كده بيخلصك من كل السموم الموجوده في الجسم. هناخد حوالي 4 فصوص كبار من الثوم. طبعا انا عملت 4 بس يا جماعه عشان الناس اللي هي بتتحسس من الثوم ما يبقاش تقيل عليها. تمام. هناخد كده اهو، هنحطهم كده اهو مع الليمون بالشكل ده كده. طيب نشوف المكون اللي بعد كده اللي هو الزنجبيل. تمام. هناخد كده قطعه صغيره من الزنجبيل، طبعا كلنا عارفين فوائد الزنجبيل. هناخد قطعه صغيره كده من الزنجبيل اهوت، وهنبدا برضو ان احنا نقشرها بالشكل ده كده. اهم حاجه ركزوا معايا في الوصفه علشان ان شاء الله الوصفه دي مهمه جدا جدا، وان شاء الله هتجيب معاكي نتيجه فعاله في اقل وقت. كده نشيلها كده على جنب. نبدا ان احنا ناخد قطعه الزنجبيل اللي انتوا شايفينها معايا دهيت. بصوا اهي، ده كويسه قوي. انا محتاجه يا دوبك القطعه ديت. هنبدا ان احنا ناخد الزنجبيل برضو هنقطعه قطع صغيره كده اهوت، ونحط عليه ليمون. تمام. يبقى انا دلوقتي معايا الوصفه كامله.
ليمون وزنجبيل وتوم، ودي احسن حاجه تنزل معاك الدهون بطريقه سريعه جدا جدا، هتزود معاك معدل الحرق، وكمان هتظبط معاك مستوى السكر في الدم. الناس يا جماعه اللي هي عندها نسبه الكوليسترول عاليه جدا ان شاء الله تاخد الكوبايه ديت، ده تقدر ان هي تنزل كل الكلام ده. تمام. طب هنعمل ايه بقى بعد كده؟ هنجيب الكبه بتاعتنا، الكبه بتاعت الخلاط او ممكن تعملوهم في الخلاط عادي يعني. هنبدا ان احنا نجيب الكبه بتاعتنا كده اهوت، ونحط كل الكلام ده اهو في قلب الكبه. بعد كده هناخدهم نفرمهم كويس جدا جدا، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. عملنا كام دقيقه. وده يا جماعه بعد ما خلطناه كويس جدا الكبه بقت بالشكل اللي انتم شايفينه دهوت. بعد كده هنعمل ايه؟ معايا برطمان بالشكل ده كده. هنبدا ان احنا ناخد كل المكونات اللي احنا خلطناها في الكبه وحطيناها عندنا في برطمان زي دوت اهو، وهنبدا دلوقتي ان احنا نشيل كل الكلام ده. زي ما قلت لكم انتوا حابين تكتروا الكميه مفيش مشكله اهو. بصوا بقى شكلها عامل ازاي اهي. طبعا انا هحطها هنا وانا عندي في التلاجة، وهقول لكم برضو هنستخدمها ازاي، وده افضل حاجه ممكن ان انت تعمل ايه. ودي خدوا بالكم يا جماعه، كل المكونات اللي انا عملتها ديت كلها بتزود معاكي معدل الحرق وبتحرق معاكي اصعب الدهون. خلاص كده انا خدت كل الكميه اهيت. ده كده يا جماعه اللي احنا عملناه في البرطمان، وهنبدا دلوقتي ان احنا نغطيها ونحطها عندنا في التلاجة. وقت الاستخدام هنحتاج، طب انا دلوقتي عايزه اخد كوبايه، هنعمل ايه اهو؟ هنفتح البرطمان ونبدا ان احنا نجيب الكوبايه بتاعتنا بالشكل ده كده، وهناخد معلقه. حاجه يعني سهله وبسيطه. افضل بقى ما ان انا اجيب شيء على شيء واقعد اغلي وكده، حاجه سهله وبسيطه جدا. هنجيب معلقه كده اهوت بصوا بالشكل ده كده، وهقوم حطاها في الكوبايه بتاعتي، وبرده هقوم قافله البرطمان واحطها عندي في التلاجة لغايه ما اخلص الكميه دي كلها. كل يوم هناخد بقى منها بالشكل ده كده اهو. وهنبدا ان احنا ناخد كوبايه الميه السخنه او المغليه كده اهو بالشكل ده كده. نبدا ان احنا نقلب كويس جدا الكوبايه اللي احنا عملناها. تمام. طيب دلوقتي بقى في ناس كتير هتقول طب انا مش هقدر اخد الكوبايه ديت وهي كده، انا عايزه اسكرها او عايزه احليها علشان اقدر اشربها. في الوقت دوت هنعمل ايه؟ عندنا عسل يا جماعه، اي نوع عسل ابيض طبيعي ممكن ان احنا ان شاء الله نستخدمه. هناخد نص معلقه صغيره كده من العسل، طبعا على حسب رغبتك انت، كتري قليلي على حسب رغبتكم انتوا. نبدا ان احنا ناخد ونحلي الكوبايه بتاعتنا بالشكل ده كده اهوت. تمام كده الكوبايه جاهزت معايا. طب الكوبايه ديت انا عملتها دلوقتي، هناخدها امتى؟ الكوبايه دي يا جماعه تقدروا ان انتوا تعملوها، طبعا كلاتنا صايمين، كل سنه وانتم طيبين. هنعملها ان شاء الله بعد الفطار كده او بعد وجبه الفطار، بعد ما نفطر كده ونخلص، بدل ما نقوم نشرب شاي والكلام ده كلته. مش هنشرب شاي ولا هنشرب اي حاجه من دي، هنشرب الكوبايه المفضله بتاعتنا ديت بعد الفطار بساعه كده ولا حاجه، هتبقى كويسه جدا. الناس اللي عايزه تنزل وزنها بسرعه ممكن ان هي تاخدها مرتين، مرة بعد الفطار ومرة قبل وجبة السحور كده بساعة أو بساعتين، هتبقى كويسة جدا. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، أتمنى يا رب يكون عجبكم. متنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.